بسم الله الرحمن الرحيم. الجهاد في سبيل الله. الحمد لله الواحد القهار القوي الجبار العزيز القدير القادر النصير فعال لما يريد ذو البطش الشديد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء ويعز من يشاء ويذل من يشاء يدبر الأمر من السماء إلى الأرض بقدرته وحكمته لا يسأل عما يفعل وهم يسألون ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته وأزواجه وذريته وعلى أصحابه وأتباعه أما بعد فإن الجهاد في سبيل الله فريضة على المسلمين جهاد القتل في حال قوة المسلمين وجهاد الدفع في حال ضعف المسلمين جهاد القتل وتذكر في هذه الفريضة في حال الجهاد الدفع إنما يغزو الكفار أي أرض من بلاد المسلمين الواسعة ويفسدون في أرض الإسلام بنشر الكفر والظلم والمعاصي. أيها المسلمون الكرام إنما أصاب من المسلمين اليوم من الذل والهوان هو بسبب تركهم الجهاد. قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا والآخرة فما متاع الحياة الدنيا بالآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. وحين ترك المسلمون الجهاد تسلط عليهم الكفار والمنافقون يقتلونهم ويسجنونهم يصومونهم سوء العذاب ويذلونهم ويفتنونهم في دينهم وينهبون خيراتهم ويفسدون دنياهم فالجهاد فرضه الله العزيز الحكيم على هذه الأمة لأن فيه دفع شرور عظيمة وتحقيق مصالح كثيرة دينية ودنيوية حيث قال الله تعالى في القرآن المنزل كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فحياة الأمة بالجهاد في سبيل الله كما قال تعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. يا إخوتي في الله إن فوائد الجهاد أرجح من المفاسد الدنيوية التي يجرى عليها المسلمون الصابرون حين تصيبهم بسبب الجهاد من الخوف والجوع والمشقة والقتل والجراح والخراب. فالجهاد بضوابط شرعية خير للمسلمين في دينهم ودنياهم وآخرتهم ولذلك أمر الله المسلمين بتحصيل القوة والاستعداد للجهاد بسبب طاقته وإن لم يجاهد المسلمون الكفار ويعدوا العدة لقتالهم فإنهم يلقون بأيديهم من التهلكة وسيخسر كثير منهم الدنيا والآخرة حيث قال الله تعالى في الفرقان العظيم فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين وانفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه. قال بعض المفسرين يلقاه الذين التهلكه بترك الجهاد كما قال الله سبحانه وتعالى والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أيها المستمعون الكرام إن الإسلام دين التضحية والجهاد وقد أمر الله سبحانه المسلمين بالسعي الحثيث في تحصيل أسباب القوة المادية والمعنوية والإعداد للجهاد في سبيله
ونهاهم عن الركون إلى الدنيا والرضا بالمهانة والذلة، حيث قال الله تعالى في التنزيل: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين اوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. ايها الشباب المسلمون، جاهدوا في سبيل الله، فان الجهاد في سبيل الله على المسلمين فرض كفايه، ولكنه الان فرض عينيه على المسلمين، خاصه على مسلمي اركان، لان الكفار كانوا يطردون من وطنهم العزيز ويقتلون نساءهم واولادهم بغير حق. فالان فرض عليهم نفذهم من ظلم الكافرين والمشركين. فإن كلهم يجعلوهم عند الله مجرما، فذلك الوقت لا يفر أحد منهم من لدن، فأين يذهبون من الفقر؟ فإن حكم الله واقع حيثما كان وإذا، حيث كما ورد الحديث على من تركه الجهاد والنية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يكتب ولم يحدث نفسه به مات على شعبة من نفاق. يا معشر المسلمين، اعلموا أن من أجبرت كلمه في سبيل الله لا تمسه النار، حيث كما قال محمد بن العربي: ما أجبرت قدم عبد في سبيل الله فتمسه النار. أن المراد بالحديث هو الرجل لا يجاهد في سبيل الله وما أجبرت قدمه في سبيله فتمسه النار. أيها الحاضرون الكرام، إن الجهاد في الإسلام هو لإعلاء كلمة الله، فمن أبى أن يعبد الله الذي خلقه ولم يؤمن برسوله الذي أرسله ليطاع بإذنه وأعرض عن كتابه الذي أنزل الله لهداية الناس ولتكن بينهم فإنه ظالم لنفسه وسيكون بالآخرة من الخاسرين، ويجب أن يكون في الدنيا من المحظوظين، حيث قال تعالى: إن الذين يحاربون الله ورسوله أولئك في المحظوظين. كتب الله تعالى أن رسله إن الله قوي عزيز. أيها الطلاب، الجهاد في الإسلام نوعان: جهاد دفع في حال ظلم المسلمين، وجهاد دفع في حال قوة المسلمين. فإما أن يكون الجهاد لدفع العدو الذي قتل المسلمين في بلادهم ويريد فتنتهم في دينهم، وإما أن يكون لغزو الكفار في ديارهم لإخراجهم من ظلمات الكفر إلى نور الإيمان، ومن عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. فإذا أسلموا عرفوا أن قتال المسلمين لهم ما هو إلا علاج لأنفسهم الظالمة ودواء لقلوبهم المريضة بالكفر والشرك والمعاصي. ولولا الجهاد في سبيل الله لفسدت الأرض ببقاء الكفر والضلال، كما قال سبحانه وتعالى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. اللهم فقهنا بالدين وعلمنا كتابك وسنة نبيك وحقق التوحيد في قلوبنا وارزقنا الإخلاص في أعمالنا. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على حب المسلمين وانصرهم على عدوك وعدوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز المستضعفين من المسلمين في كل مكان خاصة في أركان. اللهم حيي الأسباب لتحرير أهل الأركان من اليهود الغاصبين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وخرب بنيانهم ورد كيدهم في التضليل كما جعلت أصحاب الفيل. اللهم انصر المجاهدين في أركان واغلبهم على القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا افرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين. فأرجو من فضيلتكم الدعاء والسلام عليكم ورحمة الله.